Donc la première liaison ici, c'est la liaison encastrement. Donc là, on a de l'animation. Tu veux comme PDF? لا كيبان Donc شوفوا هاد l'animation واش تبان. بانتكم واحد الانيماسيون فيها ليزون انكاسترومون. الحق ما كتحرك حتى حاجه باينه الصوره. فوالا هي الصوره حيت دابا هادي انكاسترومون. دونك الا لاحظتوا معايا السوليد اون جون مع السوليد اللي هو اون بلو يا با موفمون، ما عندناش موفمون كاع. دونك عندنا ترانسلاسيون زيرو سويفون لي 3 اكس اكس اي زد، وعندنا روتاسيون زيرو اوتور ديال لي زاكس لي 3 اكس. دونك بيلون دو دو موفمون زيرو ترانسلاسيون زيرو روتاسيون، دونك 0 degré de liberté. دونك هذه هي لونكاسترومون، ما عندنا حتى موفمون ما بين السوليد ايتيديي ما بين السوليد دو ريفيرونس. دابا ندوزو لا ليزون بيفو. دونك اون ليزون بيفو عندها 1 degré de liberté suivant AH اللي هي 1 degré de liberté اللي هي un mouvement de rotation. عندنا هنا موفمون دو روتاسيون. بما هاد ليزون بيفون ما تقولهاش ليزون دو روتاسيون. عندك في الامتحان تكتب لهم ليزون دو روتاسيون، تكتب لهم ليزون بيفو. وملي تكون عندك انت عاوتاني واحد ترانسلاسيون ما تقول لهمش ليزون ترانسلاسيون، قول لهم ليزون غليسيير حيت فيها ترانسلاسيون وحده، بيفو فيها روتاسيون وحده. دونك لاحظتي معايا شنو هما لي موفمون ريلاتيف؟ عندنا زيرو ترانسلاسيون بالنسبه لهاد ليزون بيفو، بمعنى ما عندنا حتى ترانسلاسيون، وعندنا اون روتاسيون autour ديال واحد لاكس. فهاد البيرسبكتيف autour دو كال اكس هنايا اكس ولا ايغريك ولا زد. دونك معروف تماك اكس. دونك عندنا هاد ليزون اللي هي بيفو autour ديال لاكس اكس. هادو هما لي سامبول ديالها. لاحظتي معايا السامبول هو هذا. دونك عندنا السامبول الاول بواحد لا في نعتبروها في فاس، وهذا اللي هو ادروات. هذا السامبول الثاني من شفتو من هذا الاتجاه اللي هو من الغوش، ممكن نكون شايفو من الغوش. هادشي اللي بغاو سميتو يقصدوا لكم. دونك هذاك اللون اللي بالاحمر نعتبروه الجسم اي تي دي، وهذاك اللي بالكحل اللي في السامبول اللي بالكحل نعتبروه الجسم دو ريفيرونس، سوليد دو ريفيرونس. شنو غنقولوا دابا؟ شكون شي دور بارابور للاخر؟ شكون شي دور؟ الا قلت انايا اللي بالاحمر هو ديتود واللي بالكحل هو دو ريفيرونس. دونك هنا عندنا هذاك السوليد اللي بالاحمر تيدير ليزون بيفو، تيدير لنا واحد لا روتاسيون اوتور ديال لو كور ولا السوليد اللي هو باللون كحل نوار. ندوزو لهاد ليكزومبل هنا شنو قالوا لكم؟ بمعنى راه سوا هاد الاربر سوا هاد لا ليزاج اللي هو اون كوب اللي مقطع، واحد فيهم غيدير موفمون دو روتاسيون بارابور للثاني، بمعنى واحد غيكون تيدور والاخر غيكون فيكس واحد فيهم. لاحظوا معايا شنو درنا في الجوانب ديال هاد الاربر هذا. شنو درنا في هاد الجوانب ديال هاد الاربر؟ درنا واحد ليبولمون. هاد ليبولمون هو اللي درنا هنايا. لاحظتي معايا درنا هاد لي زاغيط اللي بالكحل تيمثلوا لنا هاد لي زيبولمون. علاش؟ باش هاد الجسم هذا اللي هو ما تكونش ترانسلاسيون. باش ما تكونش ترانسلاسيون. الجسم اللي بالاحمر ما يدير لناش ترانسلاسيون، يدير لنا غير روتاسيون. فوالا. دونك نشوفوا لانيماسيون. شوفوا لانيماسيون هنايا. يلا حتي معايا هنايا. هاد الجسم هذا اللي هو لا ليزاج هو اللي تيدير لا روتاسيون بارابور لاربر اللي هو لاكس بلان. وهاد لي زيبولمون داروا لنا لاغي اون ترانسلاسيون ديال هاد لا ليزاج بارابور لاربر. دونك نشوفوا هنايا لانيماسيون. تجيب لكم لانيماسيون. تتبان. دونك الا لاحظتوا معايا هذاك الموفمون عندنا هذاك لا بيس اون بلو اللي هي لا ليزاج ولا المويو، درنا واحد ليزون بيفو
يعني واحد لا روتاسيون اوتور دو كال اكس، واش اكس ولا ايغريك ولا زد. دونك هنايا اوتور دو ايغريك، بين هاد البياس الزرقاء تدور على محور ايغريك، ولاحظتوا معايا لا بياس اللي هي بالصفر راه فيكس تتحركش، وعندها هاد لي دو زيبولمون. علاش درنا هاد لي دو زيبولمون؟ باش ما يوقعش ترانسلاسيون ديال هاد لا بياس اللي بزرق. دونك هذا هو الفائده. دونك نحاول واحد الفيشي الى لقيتو هنايا خصني نكتب. خصني نكتب لاحظوا معايا عاوتاني الانيماسيون تنعاودها. دونك عندنا لي زون بيفو اللي عندنا روتاسيون اوتور دو ايغريك، لاكس ايغريك. لي زوتر اكس فيهم 0 دوغري ليبرتي، بمعنى عندنا اوكان موفمون، بمعنى غيكون بيس ايموبيل. هنايا بغيت نشير لكم كيفاش مثلنا هذاك السامبول ديال لي زون بيفو. مثلنا بهذه الطريقه هذه. اللي رسمو دابا بالزرق هو هذاك الجسم اللي بالبلو. دونك مثلتو بهذه الطريقه. اللي غنمثل بالصفر هو الجسم اللي هو جون، اللي هو فيكس. دونك هادو اللي مثلتهم دابا اللي هما فيرتيكال، هادو هما لي زيبولمون اللي عندك بالصفر. وعاد عندك الجسم اللي بالصفر. فوالا. دونك هادو اللي هادي لي زون بيفو، عقلوا عليها بهذه الطريقه. لي زون بيفو هادو اللي مثلتهم دابا تنضرب عليهم بالكحل، هادو هما لي بولمون. هادي زيبولمون باش ما يديروا الناس ترانسلاسيون. فوالا. لاحظتوا معايا نفس الشيء. دونك ندوزو دابا لاش ندوزو لا لي زون غليسيير. نتبعوا مزيان لا بيس. البيس هنايا مثلوها لكم سيلندريك، لي دو بيس مثلوهم بطريقه سيلندريك اللي هي في لي زون بيفو. لي زون غليسيير مثلوا لكم هنا لي بيس دو بيس اللي هما بريزماتيك، يعني ماشي سيلندريك. علاش؟ حيت البيس بريزماتيك غادي يحيدوا ليا لا لي زون بيفو. بيس اللي هي عندها زاويه حاده مع بيس عندها زاويه حاده غتمنع ليا تسمع ليا لا لي زون بيفو، يعني لا روتاسيون غتمنعها وتخلي لي غير ترانسلاسيون. بحال المجر ديال الماريو ولا المجر ديال البيرو. انت تجرو راه عندنا هذاك المجر عنده زوايا حاده، يعني عنده غير لي سيرفاس بلان. اوكي. وهذاك المدخل ديال المجر حتى هو عباره عن دي سيرفاس بلان. دونك تتكون غير من الزوايا حاده. دونك هنايا الا بغيت المجر ندورو بالنسبه للمدخل ديالو ما غيدورش. علاش؟ حيت هذوك الزوايا حاده غيمنعوا لا روتاسيون، غيخليو لي غير لا ترانسلاسيون. دونك شنو هي لا لي زون بيفو؟ ابيل مون كوم. شنو واقع عاوتاني؟ اخو خراج هذا مريض هذا. لاش خارج انت؟ ما تسمعوني ما تسمع حتى حاجه. شد بالك الباوربوينت؟ لا دابا ندوزو لي زون غليسيير. لي زون غليسيير تتميز بان سول ترانسلاسيون، عندها
seule translation zéro rotation. دونك لاحظتوا معايا بدنا هذا هو البوينات. السامبول ديال هذا هو السامبول ديال الغليسيير. دونك عند هذا السامبول هذا اللي اعتبرناه فيد فاس، هاد البياسه اللي بالاحمر، هاد البياسه اللي بالاحمر ممكن دير لنا شنو عاوتاني هذا البياسه اللي بالاحمر ممكن دير لنا ترانسلاسيون بارابور البياسه اللي عندها هذاك جوج خطوط اللي بالكحل. لاحظتوا معايا في الفي دروات، يعني البياسه اللي شفناها كوتي دغوات، شفناها انا تنسميها بالخضر، هاد الكوتي دغوات هي ديال هاد البياسه هادي، ها هي شفتها من الجناب. دونك لاحظوا معايا كي داير لا فورم ديال لي بياس، فورم اللي هو بريزماتيك على شكل مكعبات والمستطيلات. دونك الا اعتبرنا هذيك البياسه اللي بالاحمر، هاد البياسه اللي بالاحمر الا اعتبرناها هي البياسه هادي اللي عندك في ليكزامبل، غاديك لها واحد السهم، والبياسه اللي بالكحل هذه الداخل اللي بالكحل اعتبرتها هي هاد البياسه هادي اللي وسط هذاك الكاري. دونك واحد فيهم غيدير ترانسلاسيون بارابور الثاني. الا عطيت البياس اللي هي بالكحل اللي فيها هذاك الكرنوا كحله، الا عطيتها بياس دو ريفيرونس، دونك البياسه اللي هي سو فورم دو ريكتانغل اللي بالاحمر هي اللي غدير لنا ترانسلاسيون بارابور لا بياس اللي بالكحل بالنوار. ولا كان العكس، البياسه اللي هي ريكتانغل بالاحمر الا عطيتها هي الموفمون، عطيتها البياس دو ريفيرونس بمعنى غتكون فيكس، فالبياس اللي بالكحل هي اللي غدير ترانسلاسيون بارابور لا بياس اللي هي بالاحمر. دونك غيكون عندنا غير ترانسلاسيون روتاسيون. شكون اللي غيمنعها؟ روتاسيون هو ديك الزوايا الحاده اللي عندي لداخل على الانتيريور، عندي زوايا قائمه، 4 زوايا قائمه، وعندي ديك الكرنوا الا بغى يدور ما يدورش. علاش؟ حيت غيتكالا غيتبلوكا مع ديك الزوايا الحاده، دونك ما يقدش يدور. دونك هذا هو البرانسيپ. دونك هنا نشوفوا لانيماسيون، لاحظوا معايا لانيماسيون هنايا لاحظوا معايا لا بيس اللي بالاحمر على حسب السامبول اللي عاطينكم، البيس اللي بالاحمر هي اللي تدير ترانسلاسيون بارابور البيس اللي بالكحل. دونك فرقوا لي ما بين السامبول ديال البيفو والسامبول ديال الغليسير، خدوهم. دونك شوفوا لانيماسيون. او استاذ راه ماشي باليش انا شنو تيبان لك انت يا عاوتاني؟ حاجه ما تتبان غير ليا. تيبان والو استاذ ما عرفت. استاذ راه صيفط لك في واتساب شنو تيبان لي. دابا خصو البي دي اف خصو يبان. تيبان لكم بي دي اف؟ لا انا ما تيبانش. الباوربوينت انا بدا كيبان لي. شنو هادشي يا محمد؟ اصلا والله ما عرفت. شوف استاذ شنو صيفط لك، راه ما تيبان لي كحليه. انا عاودت بارطاجيت ليكرون ما فهمتش انايا. راه من الصباح ما بان حتى حاجه، راه كنتي تسمع تهضر ما تنشوف حتى حاجه. خرج عاوتاني نصيفط لك انفيتاسيون. خرج.
يلا حيد الكاميرا الكاميرا نشوف واش يبان لك. تيبان لك باوربوينت؟ مازال بحال القبيلات. تسنى شويه. واش ترجعوا للزوم؟ اوكي غنبين انا الانيماسيون. شوفوا بحال غير والو هاد تبان. شوفوا غير الانيماسيون اللي كاينه في الجناب هنا. انا ما انا تيبان لي فهمتش. حتى حاجه. اخويا انستالي هذاك تيمز عندك، انستالي لوجيسيال، طب انستالي حطو في البيرو عندك، ما عندك ما تحيد فيه، خليه تما. اصبر استاذ اصبر.
أستاذ صافي راه دخلتها في التليفون أستاذ. ماشي غنخرج من هنا وعاود دخلني أستاذ. شنو؟ يهضر معايا دابا جي لا صافي أستاذ تتبان دابا. أستاذ انا تنسمعك خليني نضحك شويه عندي ضحك دونك نشوفوا لا ليزون ترانسلاسيون قلنا هنايا في l'animation عندنا la pièce en translation c'est la pièce en couleur rouge la pièce اللي هي fixe اللي هي la pièce en couleur noire في la représentation plane يعني عندك في السامبول فوالا ممكن عاوتاني لا بيس اللي هي بالكولور نوار دير هي اللي دير ترانسلاسيون واللي لا بيس اللي هي بالاحمر تكون فيكس يعني بيس دو ريفيرونس يعني واحد فيهم تكون تدير ترانسلاسيون بارابور للثانيه دونك هذا هو القاعده دونك شوفوا الانيماسيون عاود لي الانيماسيون عاود قول لي الانيماسيون ما تتبانش هي غتبان الانيماسيون راح معايا دابا العكس دارو تتبان الانيماسيون تتبان. دونك لاحظوا معايا هنايا لا بيس اللي هي à l'intérieur ديال لا بيس بلو هي تدير ترانسلاسيون للصفر لا بيس بالصفر تدير لنا ترانسلاسيون بارابور لا بيس اللي هي بالبلو ديما روبير ديما لو روبير تيكون لا بيس اللي هي فيكس دونك هنايا شنو هو البيلون دو موفمون ان ترانسلاسيون suivant x y le reste زيرو بمعنى عندنا aucun mouvement 1 degré de liberté هنا عندنا 1 degré de liberté فوالا دونك هذه تسمى ليزون غليسيير عقلوا عليها ليزون غليسيير دوك ليش ترانسلاسيون مثلا تكون عندنا سول روتاسيون تنقولوا ليزون بيفو ما نقولولاش ليزون روتاسيون حتى ليزون راه ماشي هي روتاسيون راه موفمون ماشي ليزون تنقولوا غليسيير ولا بيفو يعني موفمون بارابور d'un corps par rapport à l'autre d'un corps par rapport à l'autre donc on a une liaison hélicoïdale liaison hélicoïdale ديما تنشوفوها ما بين ليكرو والفيس فوق ما تشوف ايكرو فيس عرف بان يكون عنده ليزون hélicoïdale فيس ايكرو لاحظوا معايا في ليكزامبل عطيناك ليكرو هو اللي الفيس هو اللي بالبلو والليكرو هو اللي بالصفر دونك لاحظوا معايا شنو داير انا موفمون عطي الفيس عطينا موفمون دو روتاسيون شنو واقع ليكرو غيدير لنا موفمون دو ترانسلاسيون كي داير هاد الموفمون دو روتاسيون مع الترانسلاسيون راه ماشي انديبوندون ما مستقلش بمعنى في اللحظه اللي الفيس تيدور راه ليكرو تيديبلاصا دونك هاد الموفمون هذا اللي هو موفمون انديبوندون غير مستقل يعني واحد دو موفمون دو ناتور ديفيرون تيديروا على فوا سيمultanéمون بمعنى هنا الترانسلاسيون مع لا روتاسيون تيداروا في نفس اللحظه ما يمكنش نفرقوا لا روتاسيون على الترانسلاسيون بمعنى الا وقفت الترانسلاسيون بليتو الا وقفت لا روتاسيون حتى الترانسلاسيون ديال ليكرو توقف الا دورت الفيس حتى راه ليكرو غيدير ترانسلاسيون غيديبلاصا دونك هنايا الموفمون اليكويدال وبجوجهم تنعبروا عليهم بموفمون واحد ملي تنقول ليزون اليكويدال راه عندنا دو موفمون عندنا روتاسيون مع ترانسلاسيون مي حيت هما سو سون دو موفمون اللي هما كونجوغي يعني على فوا سيمultané تنعتبروهم موفمون واحد لاحظوا معايا في دوغري دو ليبرتي هي دي دي ال عطيناهم موفمون واحد قلنا عندنا ان موفمون دونك ولكن لاحظ معايا شنو هما لي موفمون ريلاتيف عندنا ترانسلاسيون بلس روتاسيون هاد ترانسلاسيون بلس روتاسيون تسميهم simultané كونجوغي
à la fois indépendant. دونك لاحظوا معايا هذا السامبول الاولاني تيكون عندنا واحد المستطيل مع واحد دياغونال، اما نمثلو بواحد دياغونال بمعنى عندنا هنايا ايكرو مع فيس. دونك اعتبرنا هذا اللي بالحمر هو ليكرو، دخلنا غيكون عندنا فيس. هذوك جوج شرطات اللي هما بالكحل هذاك هو الفيس. ولا نمثلو بهذه الطريقه هذه اللي هي تنفضلها. الطريقه هذه تنفضلها علاش؟ حيت تيبان هذاك السيرفاس اللي هي اليكويدال، هاد السبيرال هاد لا لين سبيرال اللي هي بالكحل هي تعبر لنا على الفلتراج ديال ليكرو. دونك وهذا الكارون ولا هذا المستطيل اللي بالحمر تيعبر لنا على ليكرو، وهذاك اللي بالكحل تيعبر لنا على الفيس. كذلك عندنا واحد السامبول اللي هو ادروات كاع في القنت. عندنا ليكرو عبرنا عليه بواحد الدائره بالحمر، والفيس عبرنا عليه بواحد الدائره اللي هي ما مكتملاش، واحد 3 كار دو سيركل. عبرنا عليه بواحد 3 كار دو سيركل، بمعنى راه هذاك هو الفيس. دونك نشوفوا هنا الانيماسيون. لاحظ معايا الانيماسيون هنا شكون تيدير الموفمون. لاحظتوا معايا ليكرو تيدير لنا موفمون دو روتاسيون بلس ترانسلاسيون بارابور الفيس، بمعنى ان الفيس راه فيكس، ولكن عندنا الفيس فيكس ما تيتحركش، بمعنى راه سوليد دو ريفيرونس. دونك هنا ليكرو هو اللي غيدير لنا روتاسيون بلس ترانسلاسيون. لاحظ معايا راه روتاسيون مع ترانسلاسيون، ما يمكنش نديرو روتاسيون بلا ترانسلاسيون، ما يمكنش، امبوسيبل. تتمشي روتاسيون معاها ترانسلاسيون، يعني هذاك الليكرو تيدور وتيديبلاصا واحد لا ديريكسيون. دونك نشوفوا هنا باغ انيماسيون. دونك لاحظوا معايا هاد الانيماسيون هادي. لاحظتوا معايا هنايا الفيس اللي تيديبلاصا بارابور ليكرو اللي هو بالبلو، الفيس بالصفر وليكرو بالبلو بالزرق. دونك شنو كتبوا لنا هنايا؟ كتبوا لنا بان ترانسلاسيون بلس روتاسيون ليي بمعنى ما مفارقينش، ماشي انديبوندون. بمعنى راه هنايا راه ملي تندير ترانسلاسيون راه تدار معها، ملي تندير روتاسيون راه تدار معها في هذاك نفس الوقت تدار معها ترانسلاسيون. دونك نعبر عليهم غير ب1 دوغري د ليبرتي، ب1 دوغري د ليبرتي تنعبر عليهم بواحد دوغري د ليبرتي. فوالا. علاش؟ باش لاحظوا معايا غنجيو هاد ليزون اللي هي بيفو غليسون. هاد ليزون بيفو غليسون هي داك سيلندر اللي كنا شفناها قبيله في هذاك لا ناتور ديال لي سيرفاس. قلنا هي داك لا ليزون سيلندر، يعني سيلندر وسط سيلندر تعطينا واحد لا سيرفاس سيلندريك وسميناها بيفو غليسون. واش دابا حنا خصنا نحفظوا كاع هاد لي ريبريزونطاسيون؟ ريبريزونطاسيون هاد لي سامبول تكون عارفينهم. حيت انت مثلا لاحظ معايا يعطوك واحد ديسان دونسومبل ديال واحد ريديكتور ولا دير واحد الميكانيزم، وهذاك ديسان دونسومبل غيمشيو غيعطوك واحد الشيما سينيماتيك ديالها. هذاك الشيما سينيماتيك كيقول لك كومبليتي لي ليزون ميكانيك اللي ناقصين. دونك انت باش غتعرف شنو هما لي ليزون اللي عندك تماك من خلال ديسان دونسومبل. وهذاك ديسان دونسومبل تلقى فيها مثلا واحد لاربر مع واحد لا ليزاج، وغتلقى واحد الفيس مع واحد ليكرو مثلا. دونك انت خصك تقول هذه راه بيفو، هذه راه غليسيير، هذه راه ليزون اليكويدال، هذه راه بيفو غليسون. دونك انت من خلال الديساندونسون غتفهم بان هذه راه غليسيير. خصك تمثل ليا في هذاك الشيما سينيماتيك هذا السامبول اللي هو الغليسيير. هما في الامتحان الوطني ما يعطيوك السامبول ديال الغليسيير، انت خصك تكون حافظو. وفي هاد الامور هذه ما تقوليش انا ما فيا ما نحفظ، راه بحال تحفظ انت علاقه رياضيه. انت ملي تمشي تخدم الماط ما تقوليش انت هاد العلاقات الرياضيه ما حافظهمش، ولا راك تخلقتي زايد ديجا سميتو عندك في عقلك. لا، حفظهم عادي بساطين. انا ما قلتلكش حفظ ليا البيرسبكتيف ولا ليكزامبل ولا لانيماسيون، قلت حفظ ليا غير السامبول ديال لونكاسترومون باين.
عندك خط اللي هو فيرتيكال مع الخط اللي هو اوريزونتال ديال البيفو راه باينه. ما تقوليش انا ما يمكنليش نحفظ هذاك السامبول، ساهل بسيط. ديال الجليسير باين، ساهل بسيط. كذلك الكويدال كلهم تيتشابهوا، عندهم غير واحد الاختلاف واحد. كذلك ندوزو دابا البيفو غليسون. واحد معايا ملي تنقولوا بيفو غليسون شنو تيجمعوا ليا؟ باينه، تيجمعوا ليا البيفو مع الجليسير. جمعوا لي هاد البيفو مع هاد الجليسير. يعني شنو عندنا دو موفمون. شنو هما لي موفمون اللي عندنا؟ ترانسلاسيون مع روتاسيون. غير علاش حنا اعتبرناهم بجوجهم، اعتبرناهم دو موفمون ماشي بحال سميتو الفيس ايكرو. علاش؟ حيت فهاد لي بيس هادو اللي غيديروا لنا البيفو غليسون ممكن ندير ترانسلاسيون بوحدها بلا ما ندير روتاسيون، وممكن ندير الروتاسيون بوحدها بلا ما ندير ترانسلاسيون. بمعنى هنايا هادي دو موفمون مستقلين بعضياتهم، ماشي بحال اليكويدال ما مستقلينش. دونك هنايا عليها فرقت بيناتهم، قلت لا هنايا عندي دو موفمون اللي باقيين ليا في هاد البيفو غليسون، تيبقاو ليا دو موفمون اللي هما ترانسلاسيون اون روتاسيون. شنو هو السامبول اللي عندي؟ لاحظ معايا عندي هنايا دو سامبول اللي خصني نختار بيناتهم، كاتبين اما الاولاني او الثاني مع السامبول الاخر اللي هو ديال لا في بروفيل، يعني المشاهده من الجانب، يعني بحال شفت من الجانب ديال الدرواط. يعني نحاول نمثل لك هنا السامبل الخضر بحال شفت هنا، بحال شفت في هذا الاتجاه هذا. ملي تنشوف هذا الاتجاه هذا تيبان ليا هذاك ريكتونغل على شكل دائره، وتيبان لي هذاك المستقيم البكحل تيبان لي على شكل نقطه. الا شتي مستقيم من الجناب ديالو غيبان لك على شكل نقطه. كذلك هذاك ريكتونغل باش نفرقوا ونقولوا بانه ماشي مستطيل، تنحكم عليه بلاكس. الا داك اللاكس وسطو بمعنى راه ما عنديش مستطيل، راه عندي دائره، عندي سيلندر. علامه تما السيلندر بمعنى راه عندنا واحد ليزون بيفو، عندنا واحد روتاسيون. لاحظوا معايا انايا فهاد لانيماسيون غيبينوا لك بان راه ممكن نديرو ترانسلاسيون بوحدها وروتاسيون بوحدها، ممكن نديروهم بجوجهم الا فوا. عليها حسبنا دو موفمون. لاحظ معايا راه تيبينوا لك بان لا روتاسيون تدار بوحدها ولا ترانسلاسيون تدار بوحدها، بمعنى تتختلف على لا ليزون اليكويدال. دونك نشوفوا هاد لانيماسيون مزيان. فهاد لانيماسيون غيبان لك بان شوفوا لا بياس اللي بالبلو تدير دابا بيفو، تدير لا ليزون بيفو غير بوحدها. لاحظوا في هاد اللحظه هادي تدير بيفو مع ترانسلاسيون. هي في هاد اللحظه تدير غير ترانسلاسيون. دونك هنايا لي دو موفمون اللي هما ترانسلاسيون روتاسيون سو سون دو موفمون اللي هما كي دايرين مستقلين. دونك مادام هما عندنا دو موفمون مستقلين دونك عندنا دو دوغري دو ليبرتي. عندنا ترانسلاسيون، ولاحظوا معايا هاد لي موفمون ديما تيكونوا من خلال واحد لاكس. لاحظوا معايا قال لك ترانسلاسيون سويفون ايغريك و روتاسيون سويفون ايغريك، بمعنى تيكون عندنا لي دو موفمون على واحد المحور، على واحد لاكس. لا ندوزو دابا هنا تيقول شنو هو اوجه الاختلاف ما بين ليزون اليكويدال و ليزون بيفو غليسون. هادو معايا هنا اكزومبل قال لك ليزون انتر فيسيكرو، ديما لا ليزون اليكويدال تتكون ما بين فيسيكرو. وملي تنقولوا ليزون بيفو غليسون تتكون ما بين سيلاندر، يعني ما بين اربر اي اليزاج. اربر هو هذاك لاكس اللي عامر، واليزاج هو هذاك لاكس اللي فيه ترو، فيه ترو لداخل. دونك هذاك الاربر تدخل في هذاك اليزاج. دونك الا ما كنتش داير واحد دو زيبولمون في الجوانب غيكون عندنا ليزون بيفو غليسون، ولا كنت داير واحد ليبولمون في الجوانب غتبقى لنا غير البيفو وغتمشي لنا الترانسلاسيون. علاش مشات لنا الترانسلاسيون؟ حيت هذوك لي دو زيبولمون غادي يسوبريميو غي انولي لا ترانسلاسيون.
دونك لا لاحظتوا معايا هنايا ما عندناش لي دو زيبولمون. دونك هنا ممكن دير ترانسلاسيون لا ليزاج، ممكن دير ترانسلاسيون وممكن دير روتاسيون. دونك هنا قالك لاحظوا معايا quels sont les mouvements possibles dans ces liaisons. دونك هنايا عندي غير عندي تي اكس و ار اكس في لي ليزون اليكويدال، ولكن تنعتبروهم موفمون واحد. وعندي كذلك في ليزون بيفو غليسون عندي تي اكس وعندي ار اكس، يعني ترانسلاسيون روتاسيون. قالك هنايا pourquoi ces liaisons sont différents واخا عندهم دو موفمون. علاش؟ قال لك هنا لو موفمون سون ايدونتيك، يعني قال لك نفس الموفمون، الاخر تدير روتاسيون ترانسلاسيون والاخر والشكل اللي على اليمين تيدير ترانسلاسيون روتاسيون، مي لور نومبر دو دوغري دي ليبرتي سون ديفيرون. قال لك علاش هنا عطينا في ليزون ليكويدال 1 دوغري دي 1 دوغري دي ليبرتي ولا 1 دوغري دي ليبرتي، وعطينا في ليزون بيفو غليسون عطيناها 2 دوغري دي ليبرتي. علاش؟ استاذ علاش سميت ايكغيك ايتيكالا؟ وشوف انت يا علامة يدور صافي. علامة يدور على اكس على اكس. لاحظ معايا في ليزون اليكويدا شنو كتبوا لنا لا ترانسلاسيون تي اكس، يعني لا ترانسلاسيون suivant tx et la rotation autour de x ne sont pas indépendants، يعني ما مستقلينش. يعني هاد لا ليزاج اللي هو ليكرو، هاد ليكرو هذا تيدور ويدير ترانسلاسيون في نفس الوقت. قالك هنايا اون اخرين انديبوندون، الاخر indépendant dépendant. كتب هنايا on ne peut avoir la rotation sans la translation. قالك ما يمكنناش نشوفوا la rotation sans translation et inversement ما يمكنناش نشوفوا translation بدون rotation. donc deux mouvements mais seul degré de liberté. بالنسبه لهذه قال لك la translation tx et la rotation rx sont indépendants، يعني مستقلين. deux mouvements étant indépendants de degré de liberté. هنا ممكن ندير روتاسيون بوحده وندير ترانسلاسيون بوحده. دابا ندوزو لهادو. لاحظوا معايا هاد لي ليزون هادو اللي تشوفوا دابا بلا ما هادو ما تحفظوهمش، الا بغيتي ما تحفظوهمش ما تحفظوهمش. دونك لي مهمين هما هاد الاولى، هادو ديما كنشوفوهم في الشيما سينيماتيك: encastrement, pivot, glissière et liquidal, pivot glissant. encastrement, pivot, glissière et liquidal, pivot glissant. هادو تحفظهم في الامتحان الوطني غتصادفهم. هادو الجدول الثاني ما تيتحطوش، ولكن مزيان عرفوهم. عندنا لا ليزون الاولى سفير ادوا، دونك سفير ادوا فيها حتى هي فيها دوغري دو ليبرتي، ولكن كي داير هاد واش هادو كاينين في البروغرام ولا لا؟ هادو كاينين ماشيهمش مع الاستاذ. لا شتنا الثانيه واخيلا وصافي. ابوي بلون شنا بويبلو ما يمكنش. ابوي بونكتويل سفير. لا ما شناوش هادو. وانت يا عمر حتى هو محاش عندنا. هو استاذ واحد مسقيه من برمه وحده. دونك ماشي مشكل نشوفهم دابا. شنو هي سفير ادوا؟ عندنا دو دوغري دو ليبرتي، عندنا دو روتاسيون. ما تسمع سفير ادوا بمعنى عندها دو روتاسيون. نشوفوا هنايا لانيماسيون. لاحظ معايا لانيماسيون. فين هي هنايا سفير ادوا؟ هي هاد لو دوا هذا منع واحد 3 روتاسيون. قلنا واحد الجسم في الفضاء شحال عندهم روتاسيون؟ عنده 3. تسمح لي هاد السفير ادوا تسمح لي غير بدو روتاسيون سويفون 2 اكس، ولكن لاكس الثالث ما تسمح لياش بهذيك لا روتاسيون. علاش؟ حيت عندي واحد الدوا، واحد اليد المنعات. ها هي الدوا هذه. دونك نشوفوها بلانيماسيون. دونك لاحظ معايا هاد الانيماسيون. ها هي عندي واحد ليزون بيفو اوتور ديال اكس. هذاك الصفر تيدير روتاسيون بارابور الزرق،
اوتور ديال اكس. لاحظوا معايا عندنا دابا واحد ليزون بيفو اوتور ديال ايكغيك، لاحظتوها؟ دابا اوتور ديال زد ما يمكنش. علاش؟ حيت عندي واحد الدوا، ها هي واحد الدوا منعت هاد السفير اللي هي بلان دور اوتور ديال زد، الدور على زد. علاش؟ حيت هاد الدوا هادي خارجه منعتها، حيت هذاك الرينير خارج منه هاد الدوا، الا بغات الدور هذيك البيه ما تدورش. دونك تسميوها سفير ادوا فيها دو روتاسيون، ولا قلت لك ليزون سفيريك فيها 3 روتاسيون، بمعنى ما عندناش هذاك الدوا. دابا ابوي بلون شحال فيها من دوغري ليبرتي؟ هاد ابوي بلون فيها 3. شحال عندي من ترانسلاسيون؟ جوج ديال لي ترانسلاسيون. وشحال عندي من روتاسيون؟ اون روتاسيون. ما معنيت هاد؟ بمعنيت نمشي نقولوا ابوي بلون بمعنى عندنا دو كور ولا دو سوليد اللي هما عندهم غير لي سيرفاس بلان، عندهم كو دي سيرفاس بلان. دونك هذا اللي بالاحمر الا كان هو ديال ليتود، واللي بالكحل هو ديال دو ريفيرونس. فهاد الاحمر هذا غيدير لنا دو ترانسلاسيون على هذا اللي بالكحل، وغيدير واحد لا روتاسيون على هذا السوليد اللي هو دو ريفيرونس. بهذه الطريقه هذه، هاد لانيماسيون هذه الا لاحظتوا معايا عندي دو روتاسيون اون دو ترانسلاسيون اون روتاسيون. نشوفوا لانيماسيون. لاحظوا مع هاد لانيماسيون هادي. دونك هذا اللي بالبلو، الجسم اللي هو بالبلو هو اللي غيدير موفمون بارابور الجسم اللي هو بالجون. دونك درنا واحد ترانسلاسيون سويفون اكس، دابا درنا ترانسلاسيون سويفون ايغريك. لاحظتوا معايا دابا درنا واحد روتاسيون سويفون اوتور دو زد. دونك هاد الجسم هذا شنو دار؟ درنا ترانسلاسيون سويفون اكس ودرنا واحد ترانسلاسيون سويفون ايغريك. دابا الا بغى يدير واحد ترانسلاسيون سويفون زد، شنو غيوقع للجسم اللي هو بالبلو بارابور للجسم اللي هو بالجون؟ الا بغى يطلع الفوق شنو غيوقع؟ ما يبقاش عندنا داك الكونتاكت، ما يبقاش عندنا داك الكونتاكت. وحنا تنقولوا فوقاش يكون عندنا موفمون اونتر دو سوليد، خصو يكون عندنا الموفمون اونتر دو سوليد ما يبقاو اون ليزون، خصهم ضروري يبقاو على اتصال. الا ما بقاش بيناتهم هذاك الاتصال ما بقاش عندنا ليزون. دونك ما يمكنناش نقولوا عندنا ابوي بلون. دابا مثال، نعطيك مثال. الا قلت لك واش ممكن هذا الكور اللي هو بالبلو واش ممكن يدير ترانسلاسيون سويفون زد بلا ما يتفرق على هذاك الجسم اللي هو بالصفر؟ واش ممكن؟ جاوبنا محمد. شنو سات سويفون زد ما يمكنش. علاش ما يمكنش؟ حيت غيتفرقوا. غيتفرقوا ولا تفرقوا ما بقاتش عندي ليزون. فوقاش انا تنقول ليزون؟ الليزون كلكو سوا هي يكون جسم متصل مع جسم وتيدير حركه، دونك هاد السيستم اللي هو ابوي بلون عندنا هذاك الجسم اللي هو بالبلو راه متصل مع الجسم اللي هو بالصفر اللي هو دو ريفيرونس. ولكن شنو هما الحركات اللي ممكن يديرها؟ هي حركه مستقيميه على سويفون اكس، حركه مستقيميه سويفون ايغريك، وحركه دائريه اوتور دو زد. علاش ما يمكنش يدير حركه دائريه اوتور ديال اكس؟ حيت الا بغى يدور على اكس غادي تفارق، ما تبقاش عندنا هذاك السيرفاس بلان، اللي هي السيرفاس ديال الاتصال بيناتهم. فهمتيها؟ دونك دابا ندوزو لهذا روتيل ولا سفير. شنو الفرق ما بين السفير ادوا وروتيل ولا سفير؟ هاد السفير هادي ما فيهاش هذاك الدوا اللي كاين عندنا في السفير ادوا. دونك شنو غتسمح لي؟ غتسمح لي ب 3 روتاسيون. فوق ما تسمع ليزون روتيل ولا سفير سفيريك كون اكيد بان غتكون عندك شحال 3 روتاسيون. وتا هاد ليزون هادي مهمه، هادي خصكم تزيدوها، خصكم تكونوا حافظينها. دونك ابوي بلون روتيل ولا سفير سفيريك غادي تكونوا حافظينها. دونك لاحظوا معايا هاد لانيماسيون تيبين لك تماك عندنا واحد السفير تيدير 3 روتاسيون بارابور السوليد اللي هو دو ريفيرونس. دونك نشوفوا بار انيماسيون، حفظوا لي سامبول ديالهم ديال ابوي بلون وديال روتيل ولا سفيريك. هذاك السامبول ديالهم خصكم تكونوا حافظينهم. لاحظوا معايا لانيماسيون.
عندنا السفير اللي هو بالجون غيدور بارابور للسفير اللي هو بالبلو. دونك هي روتاسيون اوتور دو اكس، كذلك عندنا هي روتاسيون اوتور دو ايغريك، بحال لو في ديال البوط فيتاس ديال الطوموبيل. هاي عندنا روتاسيون اوتور ديال زد. دونك هنا عندنا 3 روتاسيون. لي ترانسلاسيون ما يمكنش. الا لاحظتوا معايا بحال من دايره بحال المانيط، بحال المانيطه ديال البلاي ستيشن ديال الجو ولا ندوزو لهادي تتسمى لينيير انولير ولا سفير سيلندر. يعني عندنا واحد السفير وسط السيلندر، سفير في داخل ديال السيلندر. دونك شحال عندي من موفمون؟ عندي 4 موفمون، 4 دوغري دي ليبرتي. شحال من روتاسيون؟ 3 روتاسيون، بمعنى بحال عندي سفيريك ولكن زيد عليه زيد عليه واحد ترانسلاسيون، بمعنى هذاك السفير تيدير لنا واحد ترانسلاسيون وسط السيلندر بلوس لي 3 روتاسيون. دونك بهذه الطريقه هذه لاحظوا معايا l'animation 3 روتاسيون على السيلندر بلس روتاسيون وسط السيلندر. دونك نشوفوا هنايا l'animation مزيان. دونك شوفوا الجسم اللي بالصفر غيدير موفمون بارابور الجسم اللي هو بالبلو. دونك هي روتاسيون اوتور دو اكس، هي الاولى، روتاسيون اوتور دو ايغريك، يعني المحور الدوران هنايا هو ايغريك. وعندنا لاحظوا معايا هنا روتاسيون اوتور دو زد، بمعنى هذاك السفير تيدور على المحور زد. وعاد عندنا ترانسلاسيون سويفون اينا اكس ايغريك، عندنا ترانسلاسيون سويفون ايغريك. لاحظوا معايا هذا هو لي موفمون لي بوسيبل يدير، يعني 4 موفمون سيمولطاني. ندوزو دابا لينيير ريكتيلين. شنو هي لينيير ريكتيلين؟ هي مثلا نقولوا عندنا سيلندر محطوط على من؟ عندنا سيلندر محطوط على واحد الفوليوم اللي هو بلان، فوليوم اللي هو بلان مع فوليوم سيلندريك. شنو تيخلي لنا؟ قلنا شنو هو لومبرانت ولا لا تراس اللي تيخلي دروات، تيخلي لنا واحد مستقيم، يعني سميتو لا ناتور دو كونتاكت اللي بيناتهم هو واحد الدروات، قلنا واحد مستقيم يعني المماس. دونك لاحظوا معايا شحال موفمون تيخلي لي هاد لينيير ريكتيلين؟ 4 موفمون اللي تيبقى. وشحال موفمون مشى؟ 2 موفمون. دونك شحال الموفمون من خلال ترانسلاسيون روتاسيون؟ عندي 2 ترانسلاسيون وعندي 2 روتاسيون. مع هذوك لي 4 دوغري دو ليبرتي عندي 2 ترانسلاسيون 2 روتاسيون. هذا هو السامبول ديالو. ها هي لانيماسيون. لاحظ معايا لانيماسيون، عندي 2 ترانسلاسيون مع 2 روتاسيون. نشوفوا لانيماسيون الثانيه. لاحظتوا معايا هذا الجسم اللي بالبلو تيدير ترانسلاسيون بارابول الجسم اللي هو بالجون. دارنا ترانسلاسيون سيفون اكس، دابا ترانسلاسيون سيفون ايغريك بلا ما يفقد الاتصال معاه. دابا هو دار لنا روتاسيون اوتور دو ايغريك. ولاحظ معايا غيدير لنا واحد روتاسيون اوتور ديال زد، وما يمكنش يدير روتاسيون اوتور ديال اكس. علاش ما يمكنش يدير روتاسيون اوتور ديال اكس؟ حيت الا دار روتاسيون اوتور ديال اكس غادي نفقدوا هذاك الاتصال اللي هو عباره عن مستقيم. واش مفهوم؟ دونك ندوزو دابا لي زون بونكتويال. الا لاحظتوا معايا في لي زون بونكتويال يعني عندنا اتصال في نقطه، الا كان عندنا اتصال في نقطه دونك شحال عندي شحال باقي، شحال ممكن موفمون يكون ما بين هاد لي دو سوليد؟ 5 ديال لي موفمون، يعني عندي 5 دوغري دو ليبرتي. شحال من ترانسلاسيون؟ عندي 2 ترانسلاسيون. وشحال عندي من روتاسيون؟ عندي 3 روتاسيون. دونك شنو هو الموفمون اللي تحيد؟ عندنا موفمون واحد اللي تحيد اللي هو موفمون دو ترانسلاسيون. دونك كما تشوفوا هنايا بحال تنحط ستيلو الراس ديال الستيلو تنحطوه على الطابله ولا تنحطوه على لا طابل. دونك شنو هو الترانسلاسيون اللي ما يمكنش؟ هي الترانسلاسيون سويفون زد،
يعني الا بغيت نهز ستيلو على الطابله دونك هذيك هي الترانسلاسيون ما يمكنش. علاش؟ حيت غنفقدوا الاتصال، ولا فقدنا الاتصال بمعنى ما عندناش ترانسلاسيون. قلنا خصنا ديما نحافظوا على ليزون، نحافظوا على هذاك الاتصال الجسم المدروس والجسم المرجعي. دونك نشوفوا هنايا باغ انيماسيون، لاحظوا معايا عندنا الجسم هو البلو اللي غادي لنا الموفمون، الجون اللي هو دو ريفيرونس. عندنا ترانسلاسيون سيفون اكس، دابا عندنا روتاسيون، عندنا ترانسلاسيون سيفون y، عندنا دابا اياش روتاسيون سويفون اوتور دو x، وعندنا روتاسيون اوتور دو y، وعندنا دابا روتاسيون اوتور دو z. ترانسلاسيون سويفون z ما يمكنش. سمعوا شنو كتبوا possibilité de translation suivant. علاش؟ حيت هذا الجسم هذا اللي بالبلو، لو سوليد اللي بالبلو، الا بغى يدير ترانسلاسيون على زد غيفقد الاتصال اللي هي نقطه الاتصال ما بين البلو والجون، غيفقدها. دونك هنايا ما بقاش عندي ليزون، مادام ما عنديش ليزون ما عنديش موفمون ما بين هاد لي دو سوليد. دونك الحصه القادمه ان شاء الله غندخلوا الدوزيام بارتي اللي هي كيفاش نخدموا على الشيما سينيماتيك، كيفاش ممكن نغياليزيو ان شيما سينيماتيك، وكيفاش أستاذ ممكن نخدموا على لي كلاس ديكيفالونس. يعني نشوفوا شنو هما العناصر اللي تنجمعوهم في ان كلاس ديكيفالونس. واش شنو بغيتي تقول؟ واخا رجعنا عافاك ديك الاولى ندير لها سكرين، هذيك اللي فيها الفيديو نعطيكم الفيديو، نعطيكم الفيديو. لا بغيتي نسكرين ديك الصوره وصافي. هاي هذه الاولانيه كاع، الاولانيه كاع انا نعطيكم بي دي اف بلا ما تسكنيني، صافي انا نعطيكم الدرس صافي. صافي صافي مزيان. صافي. جي لا يجي عاد دابا تقطع عليه، قال لك قال لي واش نعاود نجي تقطع عليه، قال لي واش نعاود ندخل، قلت له صافي قربنا سالي. قول له انا الاستاذ غيصيفط لكم ان شاء الله البي دي اف. والحصه الجايه عندنا شيما سينيماتيك وعندنا لي كلاس ديكيفالونس يكون حاضر ان شاء الله. صافي استاذ، انا غنعلمكم فوقاش تكونوا مستعدين، ونصيفط لكم البي دي اف قبل الحصه تراجعوه باش من قدامكم تكونوا على الاقل فاهمين ولا ضابطين شي حاجه. صافي صافي.